السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. ان شاء الله النهارده فيديو جديد مجمعه لكم فيه كل الحلويات اللي عملناها خلال فترة الشتاء كلها في الفيديو ده. اتمنى ان هو يعجبكم علشان ما تتوهوش، وهم كمان موجودين في الشورتس بتاعت القناة، بس حبيت اعمل لكم فيديو مجمع للناس اللي مش بتشوف الشورتس. عايزاكم بقى تشجعوني في الفيديو ده وتحطوا لي لايكات كتير وتشتركوا في القناة لو ما اشتركتوش. ولو اول مرة بتشوفيني، انا اسمي اسماء. ما تنسيش بقى تشتركي في القناة وتفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك كل الفيديوهات. ويلا بينا بسم الله نبدأ الفيديو سريعا كده. الحلقة ده زي ما انتم شايفين كده عبارة عن بسكوت طحنته وحطيت عليه الشوكولاتة اللي هي بالبندق وكراميل. صوص الكراميل انا عاملاه في البيت، وبعد كده شكلته وحطيته في الفريزر وزوقته كده بالشوكولاته زي ما انتوا شفتوه كده، وده كان شكله في النهايه. اما بقى كيكه البرتقال الشتويه الخطيره دي انا بعشقها. عباره عن ايه؟ 2 بيضه وسكر فانيليا بشر برتقال نص كوبايه من الزيت، وطبعا السكر حطوه حسب الرغبه زي ما انتوا عايزين، وبعد كده بضيف عليها الدقيق وطبعا اللبن، وممكن نضيف زبادي. انا بحب قوي اضيف الزبادي على الكيكات لان بتديها طراوه كده وهشاشه مش طبيعيه، وطبعا بنعلي القيمه الغذائيه بتاعتها. وده كان صوص برتقال عملته برضو بعصير البرتقال مع شويه كده من سيرب السكر عادي جدا كانك بتعملي شربات، بس هنستخدم بدل الميه عصير البرتقال. ودي كده الكيكه بتاعتنا، جربوها بجد خطيره، طعمها يجنن ومش قادره اوصف لكم لذاذتها. تعالوا بقى نشوف الحلا الخطير ده. لو ولادك بقى بالليل كده زنقوكي وقالوا لك عايزين حاجه حلوه اعملي. عباره عن ايه ده زلابيه. انا طبعا الشكل ما كانش اظبط حاجه، بس عايزه اقول لكم الطعم والقرمشه واللون خطير. حطينا زبادي ودقيق معاهم بيكنج باودر ورشه كده من الملح، وبجد خطيره. هنعجنها ونحطها في كيس الحلواني، هي مش بتتعجن، بنقلبها بس. تمام. وبتتقلى كده وبتحطي الصوص او السكر زي ما انت عايزه. تعالوا بقى نعمل الكب كيك ده نفس طريقه الكيكه العاديه بتاعتنا. الزبادي واللبن والسكر وشويه الزيت والبيض. ده ببيضه واحده بس هتطلع لك 12 كب كيكه، بس انا بحب اعمله كده مختلف شويه، وبحب احشيه من جوه مربى. فبعمله على طبقتين، بنزل بطبقه من العجين وبعد كده بحط طبقه تانية من المربى، وبعدين طبقه من العجين. ولو عايزين تعملوه شوكولاته فانا بعمل الكاكاو لوحده كده، بدوبه في ميه مع نسكافيه وبعد كده بضيفه على العجينه، وضفت جواه برضو بديل النوتيلا طبعا عشان احنا مقاطعين، بنفس طريقه المربى. وزوقته كده من فوق بالفرماسيلا، مش قادره اوصف لكم خطير قد ايه، هش ولذيذ طعمه يجنن. تعالوا نشوف كيك التفاح بالقرفه، برضو نفس مقادير الكيكه بتاعتنا عادي. انا بضيف خل كمان على الكيكه، ضفت كمان ليها قرفه هنا علشان التفاح مع القرفه خطير. بدات بقى اضيف الدقيق واقلب، كنت نسيت اضيف البيكنج باودر وضفته في الاخر هو والزبادي، كنت نسيت اضيفهم. وبس كده تقريبا نفس المقادير اللي بستخدمها في الكيكه هي موحده، مش مفيش اي اختلاف، ولكن بقى الاطعم مختلفه، الشكل مختلف، فمش هتحسوا بملل. كل وصفه مختلفه عن التانية بمكونات لذيذه وبسيطه جدا، بنضيف كده اختلاف حلو قوي. حطيت شرايح التفاح وعليها سكر وقرفه، وبعدين ضفت الخليط بتاع الكيك ودخلته الفرن. الكيكه بتاخد يعني من نص ساعه ل 45 دقيقه، ولازم تراقبيها على 180 درجه. وبس كده رشيت عليها سكر بقى على الوش، وبصوا هشاشتها وجمالها. وده كان قشر التفاح، عملته مشروب هوت سيدر، من احلى المشروبات اللي ممكن تشربوها في الشتاء. تعالوا بقى نعمل الحلا الخطير بتاع الشتاء ده، وهو حلا الدفء انا سميته كده. اول حاجه حطيت زبده، بعد كده ضفت الشعريه وشويه ميه. اول ما تشربها الشعريه بضيف عليها السكر، ممكن تضيفوا كمان السكر والشعريه بتتحمر. بعد كده اول ما الشعريه تستوي بضيف عليها اللبن والكريمه والفانيليا، وكله احلى حلا. تعالوا بقى نعمل الكيكه دي
الكيكه دي طريقتها مختلفه. اول حاجه بنضرب الزبده مع السكر، وبعدين ضفت بيضتين، وبعدين ضفت علبه من الزبادي، علبه كبيره، وبعد كده شويه من الخل، وبعد كده الدقيق بحط عليه البيكنج باودر واقلبه لوحده، وبعد كده بضيفه على الخليط بتاعي المواد السائله. عملت كراميل كده على النار زي ما شفتوا طريقته. بسيح السكر، اول ما يتحول لصوص كراميل كده باخده بصبه في القالب بتاعي. رصيت البلح ده بقى كده زي ما انتم شايفين. الكيكه دي يا جماعه والله العظيم اللي هيجربها هيدعيلي، خطيره فوق ما تتخيلوا. طعمها مش قادره اوصف لكم حلاوته، بصوا جمالها اصلا وتفاصيلها خطيره بجد. جربوها هتعجبكم جدا جدا، وهتعجب ولادكم. قيمتها الغذائيه كمان عاليه، تقدروا تستبدلوا كمان الدقيق الابيض باي نوع دقيق صحي انتوا عايزينه. ممكن نستخدم دقيق الشوفان، ممكن نستخدم دقيق القمح الكامل. بما اننا في موسم الفراولة، فكمان عملت كيكة الفراولة. دي كيكة عادية طبعا بالطريقة العادية اللي احنا بنعملها مع بعض. قسمتها نصين بعد ما بردت، وبعد كده سقيتها بالجيلي الفراولة السائل بقى بتاع الجيلي، وبعد كده ضفت عليها الكريم شانتيه، وبعدين شرايح الفراولة، وبعدين كريم شانتيه، وبعد كده حطيت الطبقة التانية من الكيك وزوقوها بالشكل اللي انتوا حابينه. حابين تعملوها كده، حابين تعملوها بشكل تاني، اللي انتوا عايزينه. بتطلع خطيرة ولذيذة بجد. اتمنى ان انتوا تجربوها، تعجبكم جدا جدا. الولاد بيحبوها قوي. وبما ان موسم الفراولة بقى شغال والبلح والحاجات دي، فاعملوهم كده وجربوهم بجد، من احلى الحاجات اللي انتوا هتجربوها ان شاء الله. تعالوا بقى نشوف الوصفة اللي بعد كده، وهي حاجة سهلة جدا ولذيذة. وبما اننا داخلين على رمضان فاحفظوها رمضان. اول حاجة جبت كنافة، حطيت عليها زبدة وسكر، وببدأ ان انا اقلبها بالشكل ده. جبت بقى القالب السيليكون ده بتاع الشوكولاتة، تقدروا تجيبوا الشكل اللي انتوا عايزينه، يعني الاشكال مش هتفرق معانا. دخلته الاير فراير يا دوبك بس الكنافة اتحمرت. ممكن كمان تدخلوها الفرن بس تاخد لون، وبعد كده بطلعها وبحطها بقى في الشوكولاتة السايحة، وبعمل عليها طبقة خطيرة بتبقى تحفة. زينوها بقى بأي شكل انتوا حابينه، ممكن تعملوا قوالب كبيرة قوالب صغيرة زي ما انتوا عايزين. هي الفكرة بقى ان هي بتشكل الكنافة. تعالوا بقى نعمل الحلق الخطير ده. عبارة عن بسكوت من غير عجن ولا خبز ولا فرن ولا اي حاجة. رصيناه وحشيناه من جوه كده بالبودنج بتاع الشوكولاتة، زي ما انتوا شفتوا كده زي الناب بمنتهى السهولة. ويبان ان هو فخم، وعايزة اقول لكم طعمه خطير، بس كلوه يعني ايه تاني يوم. تعالوا بقى نعمل الترند الخطير بتاع كيكة المقلاة او كيكة الطاسة. اول حاجة حطيت بيضة، زبادي، دقيق، كله مع بعض. وحطيت كمان معلقتين كده من لبن البودر، شوية زيت، شوية لبن صغنطاطين، وبيكنج باودر وفانيليا. وبعد كده قلبتهم وحطيت كاكاو. وبس كده. بحطها بقى على النار من فوق، وبغطي عليها لغاية ما بتستوي بالشكل ده. بعد تلت ساعة او نص ساعة هتلاقيها استوت. طلعتها، حطيت عليها صوص شوكولاتة، وحطيت عليها فرماسيلا ملونة، وبس كده. طعمها خطير وهشة وخطيرة بجد. والتشريبة اللي عملتها لها دي عبارة عن عسل نحل مع عصير ليمون، وبجد طعمها خطير. تعالوا بقى جربوا الحلا ده، وبرضو احفظوا رمضان. ده حلا طبقات خطير برضو بالبسكوت. تقدروا تستخدموا اي نوع بسكوت بتحبوه وبتفضلوه. وبنرص الطبقات كده ما بينها وما بين بعضها البودنج بتاع الشوكولاتة، وبس كده. مفيش اسهل من كده يا جماعة. بس بعد ما تخلصوا الخطوة دي هندخلها التلاجة تمسك نفسها، وبعدين هنطلعها بقى هنزينها بالشكل ده. ده كان كريمة او كريم شانتيه. بعد كده بجمدها، وبعد كده بضيف عليها جناش شوكولاته، وبعد كده بجمدها، وبعد كده بضيف عليها جناش الشوكولاته البيضه بالشكل ده، وبعدين بشكلها كده بتطلع شكلها خطير. دي قريبه شويه لكيكه الباندا. جربوها وقولوا لي رايكم فيها. تعالوا بقى نعمل مع بعض حالة الدفا اللي بجد بقى حاجه بتدفي كده وموجوده في كل بيوتنا. هحتاج لبطاطا مشويه، وكيس من الكريم كراميل، وكوبايه من الحليب. هضربهم مع بعض، وبعد كده هحولهم لقوام كريمي واحطهم في قالب، واضيف عليهم معلقه من الكريمه او القشطه متدوبه في شويه حليب، ورشه من السكر وصوص الكراميل، وتدخل الاير فراير 10 دقايق وبس كده بتكون جاهزه. جربوها تعجبكم قوي، وبألف هنا، واشوفكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم.